أسعد الله أوقاتكم بكل خير مشاهدينا الكرام، أهلا ومرحبا بكم في نشرة الأخبار يقدمها لكم هانزو من قناة هانزو نيوز، ونستهل نشرتنا بأبرز العناوين. اختفاء أيمن سامباي، غلاء الأسعار وقنينة الغاز ب100 درهم، ظهور كائن تيك توكي جديد يدعى برقل، إلياس المالكي يكتسح ساحة ستريم المغربي والبعض يشبهونه بأي شو سبيد، الأستاذ المجنون يفقد السيطرة. أيام قليلة تفصلنا عن بداية المونديال والمزيد في أخبار الرياضة. السلام عليكم. شهد المغرب ارتفاعا كبيرا على مستوى المواد الغذائية الأساسية كالحليب والزيت وما إلى ذلك، مما اضطر بعض رواد مواقع التواصل الاجتماعي إلى رفع هاشتاغ لا لغلاء الأسعار، وقد احتل هذا الأخير الترند الأول بالمغرب، وأخبار قالت أن قنينة الغاز ستصبح ب140 درهما عوض 40 درهما، غير أن الوضع الحالي لا زال قنينته ب40 درهما. حاولوا ما أمكن تشوفوا الحال المواطنين باش ما تخلقوش شي فوضى كبيرة. كلشي تزاد اخاي، الحليب، الزيت، السكر، كلشي تزاد، كلشي تزاد. كاين بنادم اللي ما عندوش باش يشري، الله يحسن العون. الزيت كنا كنشريوها ب9 دراهم، دابا كنشريوها 23 درهم ونص. شهد التيك توك المغربي ظهور كائن جديد يدعى برقل في إطار ما يسمى بجعل الحمقى مشاهير، مشروع جديد، وقد تجاوز حسابه في الانستغرام حاجز 200,000 متابع، وقد بدأ هذا الكائن في الترويج لشركة القمار المعروفة. في الأخير تبقى هذه نتائج سريعة للمشروع الجديد. إلياس المالكي يوتيوبر ماروكان، bienvenue au Maroc. Moi youtubeur marocain, live, toi marocain, bienvenue au Maroc. Moi youtubeurs marocain صاحبي. استطاع هذا الأحمق جمع آلاف المتابعين عن طريق بثوث انستغرام، لينتقل بعدها لمنصة تويتش ويصبح ستريمر رسميا، غير أن قصة انتقاله تعتبر من طرائف الويب المغربي. معنا عبر سكايب الفيسبوكر عزوز، أهلا بك السيد عزوز. مرحبا. كيف كانت قصة انتقال إلياس إلى منصة تويتش؟ في البداية بدأ ببثوث عن طريق حسابه الانستغرام، فبدأ متابعوه يطلبونه بالانتقال إلى تويتش، غير أن إلياس الذكي قام بفتح حساب انستغرام جديد باسم تويتش ليبدأ ببثوث عليه، ظنا منه أنه يبث على منصة تويتش. شكرا لك سيد عزوز، مع السلامة. قام بعض رواد مواقع التواصل الاجتماعي بتشبيه إلياس بأي شو سبيد، نظرا لطريقة ردة الفعل المتشابهة وطريقة البث المتشابهة. حيث أطلق عليه أي شو سلو. الأستاذ المجنون أول أستاذ شرمل يقوم بتدريس اللغة الفرنسية على حسابه تيك توك، غير أنه يقوم بالإجابة على تعليقات متابعيه كمحتوى جديد تحت ذريعة أن محتواه هادف وهو تعليم اللغة الفرنسية. أحسن أفضل أصغر أسر في المغرب. إيه بخاف. هذه راه ماشي سلوقية. وشنو هي؟ دوبيرمان. بخاف. خويا سعيد غازام كاين كل شيء، كنت محتاج شي حاجه صافي بليزير، الله يعطيك العزه الرجل. سير اخويا الله ينورك. خويا زكريا محتاج شي حاجه مرحبا بك، سير الله يسهل عليك. خاي سيمو راك خويا عز عليا، الله يكبر بك برو، سير الله ينورك. خويا بانيكو اسمح لنا بزاف، ما كاين شوف ضروري غادي نعاونوك ان شاء الله، كنت محتاج اي حاجه. استاذ واش بصح انت اللي ضربتي الاستاذ ديال السبور حيت بدا كيعيق بالبيسيبس ديالو؟ والله الا عندنا واحد الاستاذ ديال السبور في المدرسه اللي كنقري فيها انايا، هو فيه العياقه ديال الدنيا والدين، وانا مع تبارك الله واقف كنمر ما حملنيش. قال لهم كيفاش هذا صحيح هكا؟ هذا استاذ الفرنسيه وصحيح بحال هكا، ومع تبارك الله عندي البيسيبس ديال السبع ما كيحملني، كنت مدخل هكا خوتي بلي كذاب. هذا كذاب منتهي، نصدقه بعد حنا، هذا كذاب.
والله الا كنت داخل واحد النهار ويقول لي مطلع فورمه بالبروتين. واش انا خوتي حياتي كامله بطاطا وروزه الدراري وكفته، ويجي يقول لي واحد اخر ما رضيتش الدراري. او معك تبارك الله ليا كنايا ما ضربتو ما حتى حاجه. قلت له اوكي انا نطلع بالبروتين. قال لي ونتحداك نديرو شي تحدي. قلت له لعب ماتش الليغا بلا ليغات بلا والو هكاك، وانا مع داير الخواتم هكاك قسما بالله. يعني أنا ما أدري هالإنسان هذا الغبي شلون يفكر. في سابقة من نوعها وفي خبر عاجل، اليوتيوبر المغربي أيمن سيمباي يختفي عن الوجود، حيث أنه قام بحذف جميع فيديوهاته على قناته، ولم يعد متفاعلا على أي منصة من منصات مواقع التواصل الاجتماعي، ومتابعوه يتساءلون عن ما إذا كان بخير. وفي أخبار الرياضة، أيام قليلة تفصلنا عن مشاهدة أفضل منتخب في العالم، المنتخب المغربي، والمشاهير العرب يتوجهون نحو قطر لمتابعة المباريات. وهانزو يتساءل عن إمكانية تنزيل حلقة يقطع فيها بالمتأهلين للدور القادم، منافسا محمد عدنان في مجال. يمكنكم إبداء رأيكم مشاهدينا الكرام في خانة التعليقات. للمزيد لا تنسوا الاشتراك في القناة ومتابعتنا على صفحتنا انستغرام. نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، في أمان الله.